ششم كلمة رد كفر. اللهم إني أعوذ بك اللهم إني أعوذ بك اللهم إني أعوذ بك من أن نشرك بك شيئا وأنا أعلم به بك شيئا وأنا أعلم به بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت تبت عنه وتبرأت تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك من الكفر والشرك من الكفر والشرك والكذب والغيبة والكذب والغيبة والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والبدعة والنميمة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والفواحش والبهتان والفواحش والبهتان والمعاصي كلها والمعاصي كلها والمعاصي كلها وأسلمت وأقول وأسلمت وأقول وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إني أعوذ بك من أن نشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله.